السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. عيدكم مبارك سعيد. اليوم جيت نطبق معكم هاد الخديمه جديده. يلا ها هي فين هي. طبقتها على هاد الثوب كيف كتشوفوا، كتجي زوينه وكتجي فيها عقيقه، وبغيت نشاركها معكم. خدمه جديده وبغيت نشاركها معكم. نبداو على بركه الله. غنطبقوها هنايا في الثوب كيف كتشوفوا. انا درت بناء الغرز على 8 ديال الغرز كتشوفوا. 1 2 3 4 5 6 7 8. دابا غنرجع باش نوريكم كيفاش طبقوا هذيك الخدمه. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 كيف كتشوف. 8 ديال الغرز. دابا غنضرب الغرزه الاولى كيف كتشوفوا، والغرزه الثانيه والغرزه الثالثه. غنرجع فيها الثلاث غرز. 1 جوج. الخيط كيف كتشوفوا مبروم على 3، والبرا النمره 6 على حساب نخدم بها العقيق. 3 ديال الغرز رجعت فيهم. دابا غنضرب الغرزه الاولى والثانيه والثالثه. الخدمه كتجي زوينه وجديده. 1 2 كيف كتشوفوا. كنخلي الخيط بحكا شويه كبير، غنمشي فيها الثلاث غرز اللي باقيين كتشوفوا هكذا. غنرجع دابا في هذوك 3 غرز كيف كتشوفوا، ونجمع هنايا باش يطلع عندي الخيط هكذا. دابا غنحبك 7 ديال الحبكات هنايا. 1 ها 2 3 4 ها 5 ها 6 ها 7. كيف كتشوف 7 ديال الحبكات. ضرب هاد الغرز كيف كتشوفوا. دابا غنحيد هاد الخيط باش ما يجينيش. نبدا بالخدمه. دابا بعد ركبت الخيط، ديت الخيط معي كيف كتشوفوا. بالنسبه لكاد الجلابه كنخلي 7 ديال هذه الخدمه ديالي انا. المهم كنخلي 7 ديال السنتيم. كان قفصير معروف كيبقى ليه 5 سنتيم الفتحه ديال العنق. دابا غنضرب، تلاحظوا معايا، نضرب غرزه وحده وغنرجع فيها. في الاول ضربت 3، دابا غرزه وحده كيف كتشوفوا. يعني رجعت فيها، لاحظوا معايا. دابا غنجي للوسط ديال هاد العين كيف كتشوفوا، وغنجي لهاد البلاصه كيف كتشوفوا. خليها شويه مرخيه باش ما تجيش. نضرب هاد الغرزه باش ما تجيش الخدمه طايحه من الخدمه، تجي مقاده. فهمتي؟ انا ضربت الغرزه كيف كتشوفوا. نضرب غرزه هنا باش نهز.
دابا غنحبك 7 ديال الحبكات. الحبكه الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، السادسه، السابعه. دابا نجيو نفس البلاصه غنحبكوا على تاي 7 ديال الحبكات. 3 4. اسمحوا لي راني نسيت وبديت كندير الغرز ديال الرنده. كيف كتشوفوا كنخلو الخيط على يدنا هكذا، غنبغيو نحبك 7 ديال الحبكات كيف هنايا. جوج، 3، 4، 5، 6، 7. غنضرب هاد الغرزه ونرجع في الثوب. ديما كتبقى عندنا غرزه هنايا في هاد الجنب، وعاد نرجع تاني كيف كتشوفوا. نضرب في الثوب ونعاود نضرب هاد الغرزه كيف كتشوفوا. ندير الخدمه كي كتجي ديما الغرزه في كنجي الوسط ديال هاد كنجي نفس هاد العوينه لاصقه في هاد. ثقوا بيا الخدمه كتجي زوينه، خفيفه ودغيا كتعلمي لها، ماشي ما صعيباش. هكذا. دابا غنرجع غنضرب في العوينه، غنرجع باش تولي نفس كتشوفوا. ضروري هنا كندير الاولى كندير غرزه باش كتهز ليا هاد الخويط. دابا كنخلي الخيط هكذا وكنبدا نحبك كيف كتشوفوا. كتولي صافي. ديري دائما ديري 7 الحبكات معروفين. دابا نحبك 7 ديال الحبكات. 1، جوج، 3، 4، 5، 6، 7. نضرب هاد الضريبه اللي عندي في الثوب اللي عندي في جنب الغريزه كيف كتشوفوا. نضرب هكذا. دابا نرجع غرزه، نضرب 3 ديال الغرز. جوج، تحل ليا الخيط من هاد 3 ديال الغرز كيف شفتوا. كنجي الوسط ديال هنايا كيف كتشوفوا. نضرب الغرزه الاولى والثانيه والثالثه.
نرجع في الغراز اللي كاينين هنايا. كيف كتشوفوا هنايا ضروري كندير غرزه. دابا غنحبك 7 ديال الحبكات. غنرجع في 3 ديال الغراز اللي عندي هنايا. كيف كتشوفوا دابا غنرجع غير في غرزه واحده. حيد هاد والخيط بدا نرجع غير في غرزه واحده ونفس الشيء اللي درناه هنا غنديروه هنايا. كنجي الوسط ديال هاد العوينه كنكونو عين، غنجي هنايا كيف كتشوفوا نكونوا العين الثانيه. كنتمو غاديين هكذا. غنرجع دابا في هاد البلاصه باش ما تبقاش عندي جهه طالعه وجهه هابطه كيف شفتوا، باش كيجي الخدمه كتجي مساويه. دابا غنحيد هاد الخيط وندير خيط اخر ونرجع لكم. كيف كتشوفوا دابا ندير غرزه هنايا باش نطلع هاد الخيط كيف كتشوفوا صافي، ونحبك 1 2 3 4 5 6 7. هنايا ندير غرزه صافي ونحبك تاني هنايا. الحبك الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، السادسه والسابعه. دابا غنضرب هاد الغريزه. لاحظتوا راه كنخلي غريزه وحده بجنب. نرجع في هذيك الغريزه كيف كتشوفوا هكذا. نجي هنا لهاد الغرزه اللي درت هنا الوسط ونشكل تاني. نجي لنفس ديال الغرزه اللي بالثوب اللي كاينه. دابا غندير غرزه كاع الثوب هكذا صافي ونبدا نحبك نفس الخدمه. كيف كتشوفوا
هكذا. دابا تاني كندير غرزه باش نقعد هاد صافي ونحبك. 1 2 3 4 5 6 7. نضرب كيف كتشوفوا. دابا نرجع في دابا لا اسمحوا لي لا دابا حنتي غندير غير عوينه وحده ولا جوج. غيدير عوينه وحده بحال كنسد هذيك كتجي بحال الشكل ديال بحال الوريضه كتجي. دابا كاين الغرزه الاولى كيف كتشوفوا. الغرزه الثانيه والغرزه الثالثه. غنجي الوسط ديال هذه ديال هاد العين كنخلي هاد العوينه صافي ونضرب 3 الغرز هنايا. الغرزه الاولى كنزرزر الخدمه البره ما والغرزه الثانيه الغرزه الثالثه. صافي نرجع في هاد الغرز كيف كتشوفوا. كندير نيبه الحق هنايا باش نهز نرفع ديك العوينه. كندير غرزه صافي وغنحبك. صافي نكمل 3 الغرز ديالي هنايا وغنزيد شويه في الخدمه باش نوريكم الشكل النهائي ديالها ونوريكم كيفاش تركبوا العقيقات ونرجع لكم. دابا كيف شفتوا انا ركبت العقيق. نوريكم كيفاش ديروا. يمكن لك الخدمه اللي وريتك في الاول خدمت العقيق مع دوزت العقيق في وسط الخدمه. هذه اللي خليتها غير داك يمكن لك دوزي مع الخدمه كيف دوزت في هذيك الخدمه الاولى اللي بينت لكم. كيف كتشوفوا هذه دوزت العقيق مع الخدمه. ما دوزتيش كتساهل كتبتي عقيقه هنايا. صافي وكتزيري كيف كتشوفوا. ديال الخديمه كتجي زوينه كتجي رائعه. الى عجبكم الفيديو ديروا اشتراك بالقناه ديالتي قناه ام عمر لتعليم الراندا، قناتي وقناتكم لتعليم الراندا، وديروا لايك للفيديو ونتمنى لكم الخير والسعاده. ولا عجبكم الفيديو ديروا لي بارطاج مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده. والى اللقاء ان شاء الله في درس قادم.